لازم علينا نعالجوه. ايه لازم. بصح تفكرت بلاصتنا في الكوزينة. محل انت اللي تولد لي مرتي. بصح انتوما قلتوا المراة بلاصتها الكوزينة، منين نجيبوها لك احنا؟ يا ولادي سمانه جاية باك، لازم نقريكم مليح باه تنجحوا. تفكرت بلاصتي في الكوزينة. الحاج منين شريت هذه الفيستا؟ هذه فيستا imperméable اوليدي، شريتها من عند دادي بريتشوك. كيفاش راك؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. لاباس الحمد لله. واش راك تاكل يا الحاج؟ chips imperméable، مامي يتشمخ يبقى يقرمش. يا الحاج شحال شريت outfit تاعك؟ وشنو outfit؟ كنت روحي تقودي ماشي خير. هاني رايحة. يا الحاج شحال عطاوك في الهليكوبتر؟ اعطوني مليون. عطاوني مليار و200.